بص انا عمري ما كنت افكر ان انا اعمل فيديو اتكلم فيه عن ياسمين عز دي ابدا، وفعلا انا مش هتكلم عنها هي شخصيا يعني، لا انا هتكلم على اللي وراها، على اللي فرضوها فرض علينا. هي يعني زي اي حد عايز ينجح، عايز يتشهر، عايز الكلام ده كله، وشافت ان الاسلوب ده الاسهل. زي فاكرين، بتفكري مين؟ عارفين فاكرين خليل كوميدي اللي هو اللي كان بيقول نكت كده دمها يلطش يعني، وتن ترارارن تن تن، دمه كان فظيع. وكانت الناس تشتم فيه في الكومنتات، وهو كان بيفرح جدا بالكلام ده، وكان بيحس ان هو ده بجد بيشهره اكتر وبينشره وبيزود المتابعين بتوعه والكلام ده كله. لا يا حبيبي سيرته عملت فيك كده، معلش عملت فينا كتير. هو بالنسبه له وفعلا نجح ووصل اللي هو عايزه، اتشهر وكان بيطلع في برامج وعمل تقريبا ظهر في فيلم او مسلسل حاجه زي كده مش فاكره. المهم يعني هو وصل اللي هو عايزه. هي كمان بتعمل نفس الاسلوب، هي بتعمل اسلوب الاستفزاز وتقول كلام جاهل عشان توصل لده. اوكي جود فور هير يعني، ما فيش مشكله، اوكي تعمل هي ده اختيارها ان هي تفضل في ذاكره الناس. حد دمه مثلا مش ظريف خالص بيقول كلام جهل، فاوكي. الفكره كلها هل تفتكروا ان قناه زي MBC بالحجم ده، قناه سعوديه، قناه كبيره جدا يعني، قعدوا في الاول، هي بقى لها شهور طويله يمكن ولا اكتر من سنه مثلا، عماله تعمل في برامج والناس تكتب لها في الكومنتات انت مالكيش اي قبول، انت واسطتك مين، انت ايه، انت مش عارفه ايه، وبرده قناه مصممه عليها وتجيب لها ناس تستضيفهم، ناس شخصيات مثلا كبيره، وبالعكس البرنامج بتاعها يزودوا مدته وي. بس هل تفتكروا قناه بالحجم ده عندها اعداد يكتب السكريبت، يكتب الكلام ده، يكتب الصوت الشتوي والعيون الصيفي والهطل ده؟ بجد انتوا تتخيلوا ده؟ الحقيقه لا. هو الفكره في ايه؟ اني هي قناه مش قناه مثلا معارضه لمصر ولا اي حاجه، بس انا قناه انا مش هطلعك يا مصر انتي احسن مننا، انتي مش اوكي ماشي، انتي مش هطلعك احسن مننا بالطريقه بقى، بالطريقه. هل تفتكروا مثلا هم ما كانوش لاقيين مذيعه مثقفه محترمه تقول كلام وتعرض محتوى ينفع الناس، كلام من الناس اللي فعلا محتاجاه واللي بيساعدهم، وكان هيحقق نجاح كبير جدا؟ تفتكروا يعني مثلا هم مش لاقيين؟ لا، موجودين، وموجودين كتير جدا المذيعين المصريين بالهبل اللي كانوا ممكن يعملوا لهم ده. مش عايزين يكتشفوا حد جديد، في ناس كتير على السوشيال ميديا ليهم فولورز كتير بيقدموا محتويات رهيبه حلوه جدا وناس كتير بتحبهم، لو كانوا عملوا لهم برنامج كان هيحقق نجاح بس مش هم ده اللي هم عايزينه. هم عايزين يبينوا ايه؟ ان يعني لو تلاحظوا ان الحاجه اللي بتعمل شنه ورنه هي الحاجه اللي بتبان ان احنا فيها قليلين قوي. اني يعني هم دلوقتي هم في نطه ويعني ومبروك عليهم بجد اللي هم فيه. هم في نطه دلوقتي ثقافيه كبيره جدا، في نطه اقتصاديه كبيره جدا، بيحاولوا هم عاوزين بيعملوا مهرجانات، بيستضيفوا دلوقتي زي كاس العالم بتاع قطر، وبيظهروا باحسن مناظر ومظاهر مشرفه. واحنا للاسف وضعنا الاقتصادي زي ما احنا عارفين وزي ما هم عارفين وزي ما هم للاسف بيستغلوا ده. احنا فاهمين ده. انا في نوعيه برامج كده انا ما بطيقهاش، اللي هو بقى المذيع بقى المحترم الخير يمشي في البلد ويشوف الناس المحتاجه اللي هم مسابقه مبروك كسبت، ويعني الراجل الغلبان يفرح ان هو كسب كام الف جنيه، 5000 جنيه يا رب، ويفضل يدعي، وتكتر قوي بقى الحاجات دي ويتعمل لها شنه ورنه. هم دول المصريين، بص احنا خيرنا عليهم، مش غلابه ماشيين بيشحتوا في الشوارع واحنا بنساعدهم. ما بحسش ان الحاجات دي فيها نوايا بريئه ابدا. تتفقوا معايا تختلفوا معايا، لا اللي بيعمل خير ما بيمشيش يعمل بيه كده. انت مش برنامج واحد، ده فيديوهات بالهبل منتشره بنفس المحتوى. المصريين بيشحتوا واحنا بنعطف عليهم، وقد ايه احنا ناس كرة بيدعوا لنا. الست المصريه هم فرحانين ان هم ساووا العربيات قريب، هم ساووا الست في الخليج ساقت العربيه قريب، وكانت بقى ايه موال ومعمول لها كوميكس ومعمول لها حاجات، يعني ان هي ازاي. احنا بقى مش بنسوق عربيات ده احنا عندنا الست المصريه دلوقتي بتسوق طيارات. الست المصريه دلوقتي فاحنا لو هنتكلم ثقافيا وفكريا
احنا معديين اكتر منكم بكتير، فبلاش تبينوا عكس ده. بلاش تجيبوا واحده زي ياسمين عز وتقولوا ان الست المصريه كده متهانه وبتستعبد كده وبتتعامل بالطريقه دي. انتوا فاكرين كويس قوي المصريين فرقوا معاكم ازاي. فاكرين في السبعينات وقبل السبعينات بكتير كانوا مفيش اسره في مصر ومفيش عيله في مصر غير وفيها حد كان بيشتغل في الخليج لظروف اقتصاديه بقى، مش لظروف اقتصاديه. كنا احنا كانوا المدرسين بيسافروا لكم يعلموكم، وكان المهندسين بيشغلوا لكم مصانعكم، وكان العلماء. الدول بتاعتكم الخليج دي كلها كانت قايمه بفكر المصريين. احنا مش بنعاير ولا بنقول كلام، ولا احنا احسن منكم في حاجه يا سيدي ولا انتوا احسن مننا في حاجه. فبس احنا فاهمين كويس قوي اللعبه اللي انتوا بتعملوها، وعيب. احنا مش هننسى ده، مش هننسى ان احنا بتستغلوا ازمتنا وبتستغلوا ان احنا ملهيين في ظروفنا ومطحونين في اللي احنا مطحونين فيه وبتبينوا ده. انا عايزه كومنتاتكم كلها على البرامج بتاعتهم، مش بتكتبوش كومنتات، خشوا اكتبوا ان مش هي دي الست المصريه. مهما تحاولوا تشوهوها مش هي دي، مهما تحاولوا تبينوا ان المصريين قيمتهم قلت، لا احنا شعب واعي جدا وشعب ليه حضاره شئتوا او ابيتوا. احنا شعب ليه حضاره وشعب ممكن يكون الست عندنا في الريف مش داخله مدارس، بس اللي اتعلمته وورثته من اهلها ومن حضارتها ومن جدودها يخليها قاعده كده دماغها توزن بلد وتوزن ان الحركات اللي انتوا بتعملوها دي كلها احنا فاهمينها ومش هننساها. فبعد اذنكم ما تصطادوش في الميه العكره، ما تصطادوش في الميه العكره. هنقوم تاني وهنقف على رجلينا تاني، طول عمرنا بنقع ونقوم نقف تاني وهنرجع تاني، بس خلونا نفتكركم بالخير. بس باي باي.